السلام عليكم مشاهدينا الاعزاء، نتمنى تكونوا بخير وعلى خير وما خاصكم خير ان شاء الله. نشارك معكم ان شاء الله الطاجين بالعدس والخضر، كيجي رائع. يا سلام يا سلام، يجي واعر زوين صحي ومفيد. عدس خضر، يا سلام سلم، كيجي لذيذ وبنين، متشبعش من المذاق ديالو. المهم متنساوناش من like ومن abonner، تعليق زوين، بارطاجيو مع الحباب ديالكم، وشكرا لكم بزاف. الله يحفظكم ويسهل امركم. كيجي لذيذ بزاف. المهم نبداو المقادير. انا عندي العدس، انا غاسلاه نقية، غاسله دايرة في الماء. عندي جوج بطاطات، عندي قرعه حمراء هنايا، هانتوما قرعه حمراء، خديت ليها شوية قشرة، شوية الخيزو والجزر او اللفت، بصله والثومه، قزبر معدنوس، مطيشه، الحار، الكمون، ضامه البنه. كنديرو غير الملح والزيت صافي. غنخلط هادشي مزيان. الطماطم دايرة مركزه، يمكن لكم ديروا مطيشه عادية طبيعية زعما. صافي غنخلط هادشي مزيان. لفت محفور كما قلت لكم، الجزر واللفت محفور كيجي لذيذ. اللي مازال ما جربوش يجربوه، غادي يعجبكم بزاف. المهم درت العدس حتى هو، ندير دابا الجزر اللفت. صافي غنخلي غير البطاطا سميتو عشان نقلي شوية، ونزيد اللفت البطاطا والقرعه. نشعل عليه البوطه دابا وندير الماء كيطيب، غادي يدير شوية، غادي نخوي عليه الماء طيب يتقلى شوية، غنخوي عليه الماء طيب صافي، غنخليه يطيب، ما نحل عليه حتى نلقاه صافي طاب. المهم طيبة لكم العدس طاجين تاكرا. انني في الزكامه الصباح هذا يمكن في الزق العدس باش كيطيب بسهولة، ما كياخذش وقت. صافي دابا كنزيد الماء كنبلل، وغادي نزيد البطاطا ونزيد القرعة. صافي غنسد عليه. نسد عليه ونخليه ما رجع حتى غادي يشغلو، ونخليه يرجع لقاه طاب ان شاء الله. كيجي معلك ولذيذ بنين. تصريو عندكم زيت زيتون، زيت شوية زيت زيتون، نتوما شوفوا كلشي يجي واعر، كلشي طايب دابا، لان العدس ما كنفزكو دغيا كيطيب، ما كياخدش وقت بزاف. تقريبا شي جوج ساعتين وانا مرقداه، كنقيه ونغسلو ونرقدو. صافي دابا طاب، كيجي رائع سلام زوين بنين. غنزيدو غير واحد الفلفله كنت غنديرها من الاول، ولكن حارة بزاف وكانت مفتوحة من واحد الجنب، يعني عاد زدتها دابا باش تجيني حار بزاف، لان ما عنديش مع الحرارة. وصافي هذا هو الشكل النهائي ديالو، كيجي رائع. بغيتو تخليوه في الماء خليوه، ما انا ما عجبنيش فيه الماء، يعني شفتو مزيان من الماء، من المرق زعما. وهادشي اللي كاين. ما تنساوناش من like ومن abonner وتعليق زوين، بارطاجيو مع الحباب ديالكم، كيجي زوين. كتذوقوا العدس والمذاق ديال الخضر، يا سلام سلم، واحد اللذة رائعة ومفيدة وصحية، يعني خضر متنوعة. وشكرا لكم.